تعتبر أشجار الرمان المثمرة تلقح ذاتيا، بما يعني أن الأزهار الموجودة على ثمار الرمان تكون من الذكور والإناث، أي تكون أزهار الإناث ما بين زهرتين الذكور في عنقود واحد. كما أن حشرات والرياح تساعد في نشر الحبوب اللقاح من زهرة إلى زهرة، إذ لم يحدث تلقيح الإخصاب تتساقط الأزهار. تبدأ أشجار الرمان في الأزهار في شهر أبريل وتستمر حتى أوائل الخريف، إذ تساقطت الزهور الرمان في أوائل الربيع، فهذا قد يكون أزهار الرمان مصابة بالحشريات. أبحث عن الإصابة وتأكد منها، قد يكون السبب هو الإصابة بالحشرات أو بسبب الأمراض الفطرية أو الحشرات القشرية أو البق الدقيقي أو المن، فيجب مكافحتها بمادات مضادة للفطريات أو الحشرات. قبل أن نبدأ نطلب من مشاهدينا الكرام الجدد بالاشتراك في هذه القناة ووضع إعجاب وتفعيل الجرس حتى تصلكم إشعارات الفيديوهات الجديدة، وأبقوا إلى النهاية. العوامل الجوية تساهم في دورها في تساقط أزهار الرمان. قد تسقط أزهار الرمان بسبب درجة الحرارة المنخفضة أيضا، لذلك من الجيد استخدام الأسمدة المناسبة لتقوية أشجار الرمان وقت الظروف المناخية الغير مناسبة، وكذلك الري الكثير أثناء إزهار شجرة الرمان يؤدي إلى تساقط الأزهار من الشجرة. كما أن شجرة الرمان من رغم أنها مقاومة للجفاف، إلا أنها لا تزال بحاجة إلى الري العميق الجيد أثناء تكون ثمار الرمان، إذ كنت تريد إثمار جيد وبحجم كبير. تسميد الأرض جيدا للأشجار، يفضل إضافة السماد NPK اللازم بمعدل 250 جرام للشجرة الواحدة وحسب عمر الشجرة، لأن نقص التسميد خصوصا عناصر الفوسفات والبوتاسيوم يؤدي إلى تساقط الأزهار والثمار، حيث أن عنصر الفسفور عنصر هام جدا يجب إضافته أثناء فترة الإزهار، حيث أنه يحث النبات إلى اتجاه إلى مرحلة التزهير بعد مرحلة النمو الخضري. كما يعمل على زيادة مجموع الجدري ويقوي شعيرات الجدرية للشجرة الرمان، ويرفع من كفاءتها في امتصاص الماء والعناصر الغذائية، بما ينعكس على قوة النبات والحفظ على الإزهار، ويعمل على زيادة حجم الثمار
ويحمي النبات من الأمراض نتيجة لقوة وصلابة النبات. كما يمتص النبات عنصر البوتاسيوم بكميات كبيرة فيعطي النبات المحصول الجيد، ويعمل على صعود العصارة إلى أعلى قمة النبات، ونقل المواد الكربوهيدرات إلى الثمار مما يؤدي إلى زيادة حجم الثمار وزيادة نسبة السكر بها. كما يعمل على تقوية النبات ويزيد من تحمله إلى الإجهاد والملوحة، ويقاوم العفن الجذري. علامات نضوج المحصول الرمان: يتغير لون قشرة الرمان الخارجية من اللون الأخضر إلى اللون الأصفر ثم الأحمر جزئيا أو كليا. وصول حجم الثمرة إلى حجم المعروف للصنف. تغيير لون حبات الرمان داخل الثمرة من شفاف إلى أحمر. تغير طعم من حامض إلى حلو أو المتوسط في الحموضة حسب الطعم والصنف. دلائل جودة ثمار الرمان: يعتبر المظهر أهم مظهر الجودة التي يمكن تحديدها بالعين، وهي أداة جذب الأول للثمرة. وأهم مكونات المظهر الحجم والوزن والشكل واللون. وتعتمد صلابة الثمار الرمان على النوع والصنف ودرجة النضج. كما أن نكهة الرمان وهي مزيج بين الطعم والرائحة التي تكسب الثمار خصائص. وأهم مكونات الطعم الحلاوة والحموضة والطعم القابض. قشرة الرمان فهي أيضا لها فوائد عديدة، كما أفادت الدراسات العلمية المختلفة. لها طريقتان للاستخدام، وكل طريقة فوائدها. طريقة استخدام مباشر للقشور الرمان: يستخدم قشرة الرمان في العلاج الخارجي، إيقاف النزيف الخارجي، والوقاية من الالتهابات والعدوى المختلفة. أما تناوله مغلي فهذه الطريقة يتم غلي قشور الرمان المجففة بالماء، ثم يشرب الماء بعد تصفيته للحصول على عديد من الفوائد، والتي تشمل حماية من المشاكل الهضم واضطرابات المعدة، وكما هو وقاية من مشاكل القولون، وتعزيز صحة الكلى والكبد. تناول الرمان على شكل عصير طبيعي يشمل فوائد كثيرة: يعزز جهاز الهضمي
وكما يساهم في مكافحة مرض السكري ويعالج الالتهابات ويساهم في حماية القلب من الأمراض، كما يقوي الذاكرة. ومن أهم فوائد تناول اللب الرمان يخفض من خطر الإصابة بمرض القلب والشرايين والسكتة القلبية والدماغية، وخفض نسبة الكوليسترول في الدم والضغط المرتفع. كما أنه يبطئ من نمو الخلايا السرطانية، وبالتالي خفض خطر الإصابة بالسرطان، خصوصا سرطان البروستاتا وسرطان الثدي وسرطان الغدة الليمفاوية. شكرا على المشاهدة، ونطلب منكم وضع إعجاب. كما نذكر مشاهدينا الجدد بالاشتراك في هذه القناة وتفعيل الجرس ليصلكم الإشعارات بالفيديوهات الجديدة. كما يمكن متابعتي على الرابط الصفحة أسفل، أو إجراء مسح بالنقال على QR كود لتجد الرابط الصفحة القناة. وشكرا مجددا.